وداعية هي آخر ليلة تجمعنا، والله وداعية. طبعا اليوم الوالدة سوت لنا هاي الأكلة اللي هي يسمونها صيادية، مو يمه؟ هي أصلها شنو، هاي عراقي لو؟ نقول عنها مطبق، فيها ناس تقول تمن احمر وسمك. هي أصلا فلسطينية، عشان فلسطين. بعد انتم كتبوا صيادية ويبين عندكم الكشمش. نكمل هذا الطبق. احنا بالنسبة لنا خصوصا الوالدة تعشق الكشمش. حطينا اياه هنا، خلينا نصوره صورة أخيرة. المفروض واحد يودع هذا الطبق، والله المفروض واحد يودعه، يعني مو يا سلام. وداعية هي آخر ليلة تجمعنا، والله وداعية. يعني هذا مطعم البصرة الدولي ما تحصل لك ايش طبق، بالله العظيم. اقول لك مثلا اروح اتزوج، واحد قديش والده يتزوج رب النسوة.